السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم دار الأميرة. غبرت عليكم ياك، غبرت عليكم مدة هذه شهر وزيادة ولا أكثر باش ما حطيت لكم حتى شي فيديو. صراحة كما قلت لكم غبرت عليكم يعني شي شهر هذه وزيادة ما حطيت لكم شي فيديو، ولكن دائما كنحط الجديد في الفيس وفي الانستغرام وكذلك التيك توك اللي غادي نخلي لكم الليانات ديالهم في صندوق الوصف. ودائما كيكون الجديد، غير شطنا شوية والعطله وامتحانات. مبروك للناس اللي نجحوا وليداتهم، ومبروك للناس اللي نجحوا في الباك، كذلك ال sixième وال quatrième والسادس كاملين مبروك عليكم، مبروك على نجاح وليداتكم، الله يصلحهم والله يهديهم يا رب. غادي نبداو باول حاجة اللي هي هاد l'aspirateur. هاد l'aspirateur صراحة la marque Schleizer، déjà شفتو عندي la marque Schleizer في ال plaquette، يعني اللي غنية عن التعريف واللي حاليا مقطوعة في السوق، يعني كيسولوا عليها بزاف ديال les clients ولكن مقطوعة في السوق. شنو السبب؟ ما عرفنا شنو السبب، برغم انها يعني كتمشى وعندها اقبال كبير عند الناس، وانا ما كنبدلها الصراحة. يعني الناس اللي كيسولوني هكا على les marques الاخرين ما نقدرش نعطيكم شي حاجة وانا ما مجرباهاش. انا Schleizer لقيتوها في بلاصة اخرى، لقيتوها عندي، لقيتوها في les supermarchés الكبار اولا شي حاجة، خذوها بعينكم مغمضين، يعني ما كطفاش. plaquette ديال المسمن شوا، الناس داروا فيها حتى الورقة ديال البسطيله، داروا فيها بزاف ديال الحوايج، les crêpes داروا فيها البانكيك، داروا فيها البغرير، المهم كل شيء استعملوه فيها، ولكن بالضبط la marque Schleizer. وكذلك فيها القلايه الهوائية. ودابا الشركة خرجت l'aspirateur حتى هي، هاد l'aspirateur فيها 1400 واط، فيها الريوس كما كتشوفوا، يعني الراس الصغير ديال اللي على حساب السراجم هكا les coulisses، البلايص الضيقه وسميتو، والشكل ديالها راه غزال. شوفوا الشكل ديالها كيفاش داير، تقريبا الشكل ديالها بحال شكل hoover، يعني جاية في ال design ديالها بحال شكل hoover، يعني انيقه حتى في الشكل ديالها. كريطينتها صغيرة، شوفوا كريطينتها مع هاد la marque الثانية، هذه شوية كبيرة، هذه كريطينتها كتجي مجموعة وصغيره وفيها 1400 واط. كذلك كاينه هذه حتى هي، هذه 2400 واط، حتى هي la marque زوينة، يعني ماركة تركيه حتى هي. غادي ندير لكم عليها ان شاء الله فيديو وغادي نجربها يعني قدامكم في la vidéo، هي و Schleizer ان شاء الله. هاد Schleizer هادي راه غادي ناخذها انا للدار، كل مرة كناخذ وحده، كل غير واحد شوية غنبدا نخرجهم نبيعهم هكاك، خرجهم. انا خدمت بهم واحد، ضروري خاصنا نجربو، ضروري خاصك تجربي الحاجة فاش كتخرج شي ماركة جديدة ولا ضروري خاصك تجربيها. كما قلت لكم كاين هاد الشكل هذا، هذه ال design ديالها بحال Kraft، الا عقلتوا على Kraft هي راه كانت مشكورة في السوق، والحاجة اللي كتكون زوينة دغيا كتمشي، يعني دغيا كتباع، دغيا كتخرج هكا في السوق. غادي كما مهم وريتكم دابا هاد l'aspirateur هادو راهم متوفرين في المحل. الناس اللي غادي يجيو وما يلقاوش، هما شوفوا ال quantité اللي جبت فيها، راه جبت فيها quantité ومازال في الكرتون لهيه، يعني باقي في الكرتون اللي مازال ما فتحش، حيت عمر عليا المحل وكيجيو الناس، خاصني حتى نستف هاد السلعة هادي عادة باش نقاد ليها هي بلاصتها. يلا ثاني حاجة اللي جات اللي هي هاد اللعيبة ديال ليدام او المكسرات او يعني المهم متعددة الاستعمال، كتجي هي راه بلاستيك، كتكون بلاستيك. كيركبوا فيها هاد ليديات هادو كما كتشوفوا بحال هكا. راني قطعت التصوير حتى ركبتها، تركبت لها هاد النونات ديالها هادو. شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي، راه غزال. هادو راه غير بلاستيك، يعني سميتو ديالهم غير بلاستيك. كاينين الزاج وكاين هادو عمليا بلاستيك. دابا عارفين الخرجات وسميتو يصلحوا ليهم هادو، خفيفين وزوينين هكا، وحتى للدار يعني الاستعمال اليومي حتى هما راه غزالين. تقدروا تستعملوا غير البلاطو بوحدو، يعني بلاش هاد سميتو ديالهم، عملوه غير بحال هكا خفيف وزوين حلوة. تقدموا فيه مثلا les cakes، اي حاجه. وهادو زياتات اولا ديال الفاكهة حتى هما فنين. ما عرفت فين مشات لينا الرابعة، هي خبيتها كتبت نسرقها. شوفوا كي كيجي خفيف وزوين. كاين هذا 70 درهم، وكاين هادو ديال 6 هادو ب80 درهم. راه فيهم ال quantité، لا خصاتكم شي حاجة مرحبا. جاونا هاد les supports هادو، شوفوا ال qualité ديالهم راه غزاله. هاد الزاجه هادي راها كتحيد اللي بغى يغسلها، يعني عندها غير هاد اللعيبات هادو كتفك تحيد، وكتحطوا la machine ديال القهوة فوق منها. شوفوا الشكل ديالها كيفاش داير. هادي ديال les capsules ديال القهوة راه كتهز تبارك الله. شوفوا كتستفوا فيها راه كتهز نيت. هادي حتى هي متوفرة في المحل. وجاونا هاد ال veilleuses هادو، déjà راه لقيتوهم عندي في المحل شحال من مرة، يعني ما مرة ما زوج دائما، وكنجيب فيهم ال quantité صراحة وكيتمشاو. يعني دابا راه متوفرين بزوج ديال الاشكال، كاين هاد الشكل هذا وكاين هاد الشكل هذا، وفيهم 3 ديال اللوينات. ويعني باش تشعلوهم راه ساهل دغيا، غير واحد الوطية خفيفة كيتبدلوا فيهم اللوان. الشكل ديالهم بحالاش غزالين صراحة، فيوزات واعرين حتى هما راهم توفروا في المحل. وكانوا دايرين 120 درهم، دابا ناقصين في الثمن. عليكم السلام ورحمة الله.